إصلاح المجتمع كلنا نستفيد منه، وهذا أمر لا يخفى عليكم. تجد لك أعوان ومؤانسين. لماذا نفرح بمثل هذه المجالس؟ نفرح لأن نجد من يذكرنا بالله، وأحيانا نتكلم ونحن نذكر أنفسنا بالدرجة الأولى. يعتز الإنسان بإخوانه ويجد له من يعينه على هذا الطريق حتى لا ينقطع به، وحتى لو غفل يوم من الأيام وتعثر في طريقه يجد من يقول له فلان أضعت الطريق هذا. لابد أن ننتبه إلى مسائل أننا الآن نعيش في صراع، ونعيش الآن في فيصل. الفيصل موجود من زمان، لكن الآن بدأت الأمور أكثر وأكثر أكثر وأكثر.